Mayday, turn this thing up. اليوم الجمعة وانا باغي كاساكيس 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 كاساكيس. اليوم الجمعة وانا باغي كاساكيس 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 كاساكيس. فين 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 فين؟ السلام عليكم أصدقاء. اليوم الجمعة، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. والأكلة المعروفة عندنا نهار الجمعة هي الكسكسو. إذا بطبيعة الحال هي اللي غنديروا لها التوصيل في هذا الفيديو. جاتني commande ديال الكسكسو retard 4. دابا نمشيو نشوفوا واش غادي نلقاو هاد ال commande على بركة الله. الو، قول لي باغي شي كسكسو. هادي خويا بخير، باقي عندكم شي كسكسو؟ خويا باقي شي كسكسو عندكم؟ اه صافي يلا. في الصراحة ما كنتش كنظن باللي غادي نلقى الكسكسو دابا، ولكن لقيتو عند سناك كاميليا. نمشيو ناخذ ال commande ديالنا. طارق خويا. ومن بعد ما ضمننا الكسكسو نمشيو نشوفو اللبن عاد باش نديو ال commande. كانوا قدام الباب. جاتني commande اخرى في دار السمك، الصراحة عندهم داكشي نقي، نمشيو نشوف. السلام عليكم. نص كروفيت الله يحفظك. كلامار لقاو شي وحده في نص. شحال عندي خويا؟ هذه غادي تكون النهاية ديال الفيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. نتلاقاو في فيديو اخر وبتوصيل من اماكن اخرى باذن الله.